ضيف عزيز وغالي بننطره من سنة لسنة ودايما بنستقبله بسيران. هالسنة رح يكون عندنا سيران رمضان على طريقة المطبخ الطرابلسي. لاقونا نهار الجمعة 3 أيار بغرفة التجارة والصناعة. رح نكون هونيك الساعة 1 بنرتب سوا بننظم سوا، والساعة 2 بنبلش. بنخلص الساعة 4 ومعنا من الساعة 4 للساعة 5 حتى نضبدب سوا ونرتب سوا. أكيد فكرة الباطلة هي ذاتها فكرة السيران. لما نطلع سيران مع بعض كل حدا رح يكون مسؤول عن شيء، كل حدا رح يجيب شيء. لهيك بليز كل حدا يكتب بكومنت شو الشيء اللي بده يجيبه. رح يكون عندنا ليستا باسماء الناس المشاركين، واول 100 شخص بيسجلوا اسمهم هن اللي رح يشاركوا. غرفة التجارة والصناعة الغرفة اللي مدمينها بتساع 100 شخص. بتقدروا تشوفوا فيديو البطلك اللي صار السنة الماضية ورح يكون شيء على نسقه. بنتمنى من اللي بدهم يجيبوا معهم اكل يحطوهم باطباق الومنيوم مثل اللي شايفينهم بالصورة وبيجي معهم غطاء. حيكون عندنا رسم دخول 5000 ليرة بتندفع على الباب. كل عام وانتم بخير ونشوفكم على الجمعة. مطبخ الطرابلسي معك؟ صح عرفتك الجروب تبع المطبخ. بالاسم سيران كريم. يا اهلا وسهلا. من وين؟ طرابلس.